السلام عليكم، معكم حموده، تعاونية الشفائين، سوق الحد، اكادير. مرحبا بكم. بالنسبة للموضوع ديالنا ديال اليوم، غادي نتكلموا على واحد العشبه اللي هي البكبوكه ومعروفة بالاسم ديال التلغده. هاد العشبه هادي راه معروفة في الدول العربية كلها ومعروفة باسم ديال البكبوكه والتلغده. وعلاش كيقولها التلغده؟ لان كتليق الغدة الدرقية وكتليق حتى المشكل اللي غادي نتكلموا عليه دابا، اللي هو الناس بزاف اللي كيدوها عليها، هي فتح الشهية والزيادة في الوزن. يعني كتقوم يعني بزيادة الوزن، بنفخ الجسم، فهمتي؟ وهاد المسائل اللي مجموعين فيها هو النحاس والبوتاسيوم والكالسيوم، فيها الفوسفور، فيها المغنيسيوم، فيها الحديد، وهي غنية بالالياف الغذائية والاملاح المعدنية والكربوهيدرات، يعني مزيانه الناس اللي عندهم النحافه. طريقه الاستعمال راه سهله، كدير معلقه صغيرة في كاس ديال الحليب كيكون سخون وكتحركها وكتشربها. كاين اللي كيزيد عليهم اللوز مطحون، كاين اللي كيزيد على الصوجه وكتشرب. هاد الطريقة هذه.